بكتير من الأحيان بحكي مع ناس بيكون عندهم تحفظات على بعض القوانين بالدين الإسلامي، بس بحسوا حالهم مضطرين إنهم يتقبلوها لأنه الإسلام المفروض إنه صالح لكل زمان ومكان. فبصيروا يقنعوا حالهم إنه هاي القوانين فعلا ملائمة للزمن الحاضر، مع إنه من جوا بيكونوش مقتنعين فيهم أبدا. وهذا الحكي بصير مثلا عند كتير من النساء اللي من جوا لاقين صعوبة كبيرة إنهم يتقبلوا أحكام مثل الميراث والحجاب، والرجال قوامون على النساء، بس بحسوا حالهم مضطرين انهم يتقبلوها عشان يقدروا يعدوا حالهم مسلمات. وهذا الاشي طبعا بكون صراعات داخلية هائلة، لأنه كتير صعب الواحد انه يجبر حاله يتقبل اشي هو اصلا مش مقتنع فيه. بس خلينا نطلع على الشغلة منطقيا. لما نحكي انه رسالة الاسلام صالحة لكل زمان ومكان، شو اللي بنقصده برسالة الاسلام؟ هل هي بتعني انه كل الاحكام الاسلامية المجتمعية لازم تتطبق بزماننا الحاضر؟ يعني القاتل يقتل، والزاني يرجم، والسارق تقطع ايده؟ بتوقع الأغلبية راح تلاقي صعوبة كبيرة بتقبل هاي الأمور، لأنه المجتمع تغير والإنسان تغير. بس في احتمال تاني. إذا طلعنا على الموضوع من منطلق إنه المقصود برسالة الإسلام هي رسالة الإسلام الروحانية، معناته أكيد رسالة الإسلام الروحانية صالحة لكل زمان ومكان. ليش؟ لأنها بتخاطب قلب الإنسان، وهذا الإشي ما بتغير. يعني العبر والحكم بالدين الإسلامي بنقدر نستفيد منها بالزمن الحاضر كمان. فليش إحنا ناخد كل إشي بحرفية؟ الإسلام أجى لكل زمان ومكان بما يتضمن من تعاليم روحانية اللي هي ثابتة وما بتتغير مع الزمن. هلأ هاي منطقية أكتر من إنه تقول إنه كل أحكام الدولة الإسلامية مثل ما كانت قبل 1400 سنة لازم تتطبق بزماننا الحاضر. لأنه خلينا نكون واقعيين، مستحيل إنه قوانين أي مجتمع بفترة زمنية معينة إنها تتماشى مع كل زمان ومكان. هذا الإشي أصلا ضد حكمة ربنا. التاريخ بيعدي بحيث إنه المجتمعات والحضارات تتغير وتتطور مع الزمن، والتاريخ طول عمره بيمشي لقدام ومش لورا. ففي تناقض بالفكرة إنه الله بوجه الإنسانية باتجاه معين، وإنه بنفس الوقت بده إيانا إنه نرجع لأحكام وقوانين إحنا تخطيناهم من زمان. لما نقول إنه كل أحكام الدولة الإسلامية لازم تطبق لكل زمان ومكان، نكون بالواقع ارتكبنا خطأ كبير بحق رسالة الإسلام، لأنه هيك بنكون حصرناها بمساحة كتير ضيقة، وهذا الإشي رح يمنعها من إنها تتطور وتواكب الزمن.